مرحبا بكم الولاد. اليوم نتقابلوا مره اخرى باش نعملوا ريفيو جديده نتاع اون بوكس ميكا. ردوا بالكم مش الكترو. اليوم مانيش نعملوا مونتاج لا حتى شيء، باش نوريكم جوست سبيسيفيسيتي نتاع البوكس هذايا وشنو هي لي بريكوسيون ا بروندر وتفهمكم بشويه بشويه حاسيو لي بلو ديبوتون. الوغ كيما تعرفوا تاع الباكاجينغ تاع دوت مود يجينا هكايا، نحط هذه دو كوتي باكي نوار فيه الغرافيور وكل شيء. سا سي با تري امبورطون. في وسط الباك نلقاو ورقه هذيا وارنينغ يقول لك il est recommandé d'utiliser des batteries avec un courant de décharge de 25 ampères en continu. Voilà. باش نلقاو واحده اخرى وارنينغ المره هذيا نرجعوا من بعد خير. certificat d'authenticité كيما كالعاده في دوت مود وان بتي ليفري هذايا يفهمك كلكو ديتاي. عاد نرجعوا له بشويه. اون دسو نلقاو لا بوكس هذه ما عادش نلقاو في شيء. نلقاو لا بوكس انا خديتها اون نوار، ممكن تشوفوها في فيديو القدم. بوكس تري سامبل تحفونه على الاخر مزيانه افيك لي بتي ديتاي تاع دوت مود وكل شيء. نرجعوا لها بعد شويه. الوغ في الواحد الاولاني نتاع الوارنينغ في الفيش الاولانيه باش نلقاو مكتوبه اللي هي تقبل لو مود باراليل. لو مود باراليل تفهمكم شنو مود باراليل ومود دو سيري زادا باتري اون سيري وشنو لي بريكوسيون ا بروندر وشنو لي ريزيستونس اللي ملازمكش تطيح تحتها في البوكس هذايا. داكور. الوغ نزيد نفهمكم اكثر، نقرا لكم بلوتو شنو مكتوب. يقول لك في المود باراليل il est recommandé d'utiliser des coils des résistances ما اقلش من 0.15 اوم. مكتوبه هوني في المود باراليل. بعد نرجع لهنا باش نفهمكم اكثر. في المود سيري في المود سيري يقول لك ما لازمكش تهبط تحت الريزيستونس اقل من 0.5 اوم. داكور. بعد يقول لك il est recommandé d'utiliser des batteries avec un courant de décharge de 30 ampères minimum. Enfin c'est bien ça باش تلقى 30 ampères minimum في ال 18650. Sachant les meilleures batteries في 18650 les Sony VTC 5A ou les Samsung 25R. داكور. هذا ماشي يكتب لك هوني يقول لك بعض المود ماهيش ريسبونسابل كان صارت حاجه ولا حاجه. ساشون كل تنجم تصير حاجه كامل تتبعوش كلكو ريغل. نمشيو للفاسيكول هذايا فاسيكول الورقه هذه باش يقول لك هوني كيفاش تحل وكيفاش تسكر وكيفاش تحط لي زاكو. هذايا نرجعوا له بشويه بشويه في وسط لا ريفيو. داكور. اوكي حطوه دو كوتي ما بعدوش عليه برشا. الوغ نمشيو للبوكس. الوغ لا بوكس اللي تري كومباكت كي تشوفوا هكايا سهرونه بالكل تشد في اليد. تعمل عطيلو دو اوتور بلوتو. لا هذايا 82 ملم او. ليبيسور نتاعها هذايا 26 ملم معناتها تقبل الاتو حتى 26 ملم. واللارجور نتاعها 40 هذايا اللارجور 48.5 ملم دو لارج. داكور. باش نلقاو من الفوق لو بتي بين هذايا بلاكيور ان بين سور ريسور تاك كي تنزل هكايا يسادابت معناتها يسادابت البين اللي باش تحطو في الدريبور نتاعك ولا في الاختيار ولا في اللي هاو. داكور. معناتها كي تحط البين نتاعك هو يسادابت خاطر فما ريسور. كي تشوف معناتها الفينيسيون عالميه. من هنا باش نلقاو البتيت غرافيور نتاع دوت مود كالعاده، غرافيور مش غارقه برشا. من هنا باش نلقاو البوطون، البوطون جاي في الوسط لهنا مش على جناب ما جاي في الوسط. شوفوا الديتاي نتاع البوطون شنو يعمل ميزو بوان. فوالا سمحت لي كالعاده نتاع دوت مود. من هنا على جناب مش نلقاو شيء. ومن اللوطه باش نلقاو مكتوب فيه دوت مود ونيميرو دو سيري نتاع اللي شفناه قبيله في الكارت دوتونتيسيتي. داكور. الوغ البوكس هذايا تقبل دو زاكو 18650 اللي نحنا نحطوها لهنا. فوالا. داكور. فوالا. الوغ دوكو كي تحل الحكايه باش تلقى دوزيامون من هنا دوزيامون من الفوق، واحد اثنين وواحد من اللوطه. مي سينون كي لي مون معناتها ما يخوفش تشد بالكدا ما فماش حتى جو في البورت كي تحط. تحط اللوميير. فوالا ما يلعبش الجمله هذيك. ومن هنا من شريط البوطون باش نلقاو لو بوطون هذايا فما ايزولون هذايا ما عرفش مش كاوتشو ان فيت بكشي دو ديلغان جو سي با يمكن دو ديلغان. لو بوطون فاير اي ان اوتر بوطون ان اوتر بوطون هذايا تختار بيه معناتها لي مود اللي باش نشوفوهم نحنا بشوي بشوي. داكور. الوغ
الفاب en parallèle ou VAP en série. ايش هي؟ كي تبدا خويا تفابي en parallèle معناتها تحط les parallèles هكا les deux accus هكا معناتها plus moins. هذايا الباراليل داكور. كي تبدا en série كيما la plupart des box électro معناتها تلقاهم plus moins نزيد نوريكم اكثر plus moins معناتها كيك تحطوا في البوكس داكور. في الدوت مود هذايا يعطيوكم الشوا هوني ان شاء الله تظهر خاطر الجرافيور ما ظاهره برشا فوالا. الوغ هوني مود باراليل نقرب لكم اكثر تشوفوها. هوني الوحده اوف معناتها تسكر جمله البوكس نتاعك تنجم تحطها في جيبك حتى كي تنزل ما عادش بابي نوريكم بعد. والهوني لو مود اون سيري داكور. هاكم تشوفوا هوني بلوس موان وهوني بلوس من فوق داكور. الوغ انت كي تجي تحط البوكس نتاعك كي تجي تحط لي زاكيو بلوتو de toute façon باش تحطهم en parallèle c'est-à-dire شو هوني كي تشوف البولاريتي بلوس موان ومن بعد انت تسويتشي باك البوطون اللي وريته لكم هذاك باش تختار الموديل اللي تحب عليه داكور. نحطوا لي بوكس نحطوا لي زاكيو نتاعنا. الوغ انا باش نحط لي في تي سي 5 دقيقه نوريكم فوالا. نحط 2 في تي سي 5 باش تحطوا لي زاكيو كيما شفناه في الكتاب قبيله فوالا. يوريك كيفاش نكمل اللوطه بلوس موان تحط البلوس اون بروميير اون فيت تحط البلوس من الفوق باش ما تهلكش الفاب نتاعك داكور. كيما تشوفوا هوني لي زاكيو ما فما حتى مشكله في الفاب معناتها ما فماش حتى تقشيره مش مقطع يسون طون بون ايتا جددهم فهمت خديتهم عندي 2 سمان يمكن ما فما حتى مشكل فيهم فوالا. نحطوهم دوكو البلوس تنزل. الوغ هما يقول لك حط بلوس هكايا شوف انا تقلقني على الاخر معناتها كي تحط هكايا جو بريفير دوكو نحط هكايا هوب ننزع عليك لو بتي بيل اللي هنا خاطر هما مش سيغ سوا اما شو كيفاش معناتها يتحركوا كمان دقيقه نوريكم فوالا. ريتهم يتحركوا معناتها جو بونس كي تحط هكايا تنزل هوب وتحط هكايا خير تنزل عليهم يهبط كالريسور مش ريسور هما كيما مكيبين تحط تبلك اسهل. دوكو البوكس هكايا نتاعنا حطينا فيه لي زاكيو هوب كيما قلت لكم هو مونتي اون باراليل علاش خاطر بلوس موان وانت من بعد تسويتش بالبوطون هذايا انت تختار انت تحط مود باراليل ولا اوف. هوني اوف كي تنزل معناتها ما تبابيش وهوني اون سيري داكور. تختار اللي تحب المود اللي تحب عليه وتنفهمكم توا شنو الفرق بين المود باراليل والمود اون سيري. الوغ كي تحط سيدك لو مود هذايا باراليل تاك تشد تنجم تبدا بصبعك كما كاسحه كمان كاسحه دوكو هما يقولوا لك شد بالباب هذايا بالباب الفلاني تشد عليكم هوني تشد بالباب تنحي الباب هكا باش تختار لي مود اللي تحب عليهم انت يا باراليل يا سيري يا اوف. باك الباب هذاك تحط في السويتش وتدور نوريكم تشد الباب تمشي تو دوسمون تدور هوب هذايا سيري هذايا باراليل بلوتو سامحوني هكايا تعاود تمشي لهنا اوف هنا تنزل ما تنجم تحطها في جيبك ما فما حتى مشكل ما تقلقش ما تفابيش معناتها بور ريان. لهنا اون مود سيري داكور. انا ما نكذبش عليك بستار انا ديما نحطها اون مود باراليل توا كما قلت لكم باش نفهمكم شنو الفرق بين المونتاج بين لي باتري اون باراليل والباتري اون سيري. الوغ كي تحط المونتاج نتاعك تحط لو مود نتاعك بلوتو اون سيري معناتها شنو باش نعطيكم شنو هي الفرق بيناتهم معناتها اون سيري tu vas doubler la tension en fait la tension هي العاديه نتاع ان كيو انا باغ اكزومبل هذه 25 ار التونسيون نتاعو العاديه ابلان شارج معناتها يبدا مشارجي مزيك خرجته من الشارج يتيح لك في 4.2 نحكيو بيان سور ابلان شارج خاطر بلوس تفابي ما يقعدش برشا بعد يتيح لك 3.7 انتر 3.9 3.7 داكور معناتها يقعد لك كي تخرجوا من الشارج ديريكت يتيح لك في 4.2 كي تحطهم ديكو اون سيري تحط مود سيري يتيح لك il va doubler deux accus في série il va doubler la tension c'est-à-dire 4 fois 2 4.2 fois 2 معناتها يتيح لك في 8.4 فولت تخيل انت قداش بيسونس
d'accord. Ou décharge continue نتاع la Q, même si هما محطوطين 2 AQ معناتها تقعد هي بيدها. C'est-à-dire معناتها في ال 25R تقعد 20 ampères, d'accord. وفي المود باراليل هذا في الباراليل نمشيو هكا للباراليل. Qui te prend 2 AQ, qui te va en parallèle avec 2 AQ, l'autonomie va doubler, c'est-à-dire que je vais les 2 AQ. Tu mets en parallèle, puis je mets les autres. Maintenant, le 25R fait 2500 mAh. D'accord? Je vais aller le col à 5000 mAh. Je mets les mAh. D'accord? Et la tension, tu as معناتها مش كما المود سيري يولي x 2 8.4. La tension تقعد هي بيدها, c'est-à-dire تقعد 4.2 au début avec une charge complète. من بعد يتيح لك bien sûr قد ما تفابي قد ما يتيح لك. D'accord. والديشارج والكاباسيتي دو ديشارج تولي x 2, c'est-à-dire هذايا كاباسيتي دو ديشارج كونتينيو نتاع 25R هي 20 امبير. كي تحط المود باراليل في الدوت مود دوال ميك مي با قلت اسمها انا من الاول. D'autres mode dual mec, je vois les une capacité de décharge de 40 ampères environ. D'accord? Inch'Allah, la clé est واضح. تنزيد نعاود نفسركم بعد خير باش وكاو كان فلتت حاجه ولا فلت ديتاي نعاود نرجعه لكم. بون كيما قلت لكم هذايا سي دو فول ميكا معناتها راهو ما لازمكش تغلط وتاخذ لي بريكوسيون اللي لازمين. ديجا نبداو باللي قالوهم هما في الورقه هذيا بالباس. معناتها في المود باراليل اللي هو هذا اغوش ما نتيحوش تحت المود 0.15 اوم، وفي المود سيري ما نتيحوش تحت 0.5 اوم. داكور اتونسيون راهو ما فيهاش لعب. معناتها كان تغلط فيها كان تغلط معناتها تعمل حاجه سافا با يفرح بيك لاكيو. داكور الوغ انا لي ريغل اللي نمشي فيهم في كي نبدا نفابي في الميكا في الميكا كيما هكايا خاطر فما دو جور دو ميكا. الوغ دو كو لي 3 ريغل لو مونتاج. شوف المونتاج نتاعنا بيان كوم يلفو على مود الكترو ولا كتاب ديك نتاع العادة اللي اليوم تشوفوها نعرفش فين حطيتها. ثبتوا المونتاج نتاعكم ما لازمكمش تطيحوا برشا في الريزيستونس قداش من اوم. لي ميم زاكيو نستعملوا دي بون زاكيو. ما نمشيوش ناخذوا لي زاكيو نتاع علي اكسبريس وكل نشوفوا فيهم هذوك كومانديو فيهم من برا تقابل 3 اورو ما عرفتش منين جايبينهم. ناخذوا او موان تبدا بالك مرتاح تاخذوا حاجه ماركه. ابخي ما نعرفش انا كيفاش تعرف مضروبه ولا مش مضروبه. فما برشا دي ديتاي لازم نشوف نثبت فيهم اكثر. فيت فما حاجات بارابور لو بي بوزيتيف لو بول بوزيتيف لهنا فما حكايات هكا لازم نثبت فيها قبل ما نقول لكم عليها. ما نقولكمش حاجه غلطه سامحونا. هذوما بارابور لا كيو. الوغ نجبد هذايا اللي شفناه سي 4 فيه 0.20 اوم نحطوه على البوكس. بون هو حتى هذا البين نتاعو خارج نحطو عليه بريد كيفاش خارج هذا هكا ظاهر اكثر. حطوه هوني على البين ادابتابل هذايا نتاعنا ترونكيلمون. فما حتى مشكل يبدا عندك بين خارج ولا مش خارج اون سون فو هوني خاطر فما البين يبغى سادابتي تو سول. داكور نثبتو تاك في الباراليل حاطين باراليل. نوريكم ضربه كيفاش تفابي اون باراليل. راك تشوفوا رياكتيفيتي. الوغ انا نموت على الفاب ميكا. الفاب ميكا معناتها فرانشمون صحيح بديت خرجوا شويه ليكيد هذا. صحيح بديت بالفاب الكترو كل شيء بشوي بشوي تحب تتعدى. مشيت للشوب لهنا جربته فرانشمون عجبتني الفاب ميكا خاطر اون فيت جو بونس كو فرق بيسونس سور فاب الكترو سور مود الكترو تبدا الفاب سخونه على الاخر وذاك كيفاش الوغ كو لا الي فلويد اللي محلاها معناتها تحفونا ياسر. منعرفش كيفاش نفسر لكم مش كيما الفاب الكترو. داكور نرجعو للبوكس نتاعنا هذايا اون باراليل دوكو سافا ترونكيل. هذايا المود نحطو اوف تنجم تحطها في جيبك تنزل يقص علينا السيركوي ما تجاوبش. وهذايا مود سيري. مود سيري مانيش نوريه لكم توا خاطر ما عنديش مونتاج 0.50 اوم. اي انكور جربته مره 0.50 اوم فرانشمون مثلا انا ما نجمتوش. اون فيت يضرب ياسر قوي انا ما استحملتوش. دوكو البوكس هذايا مستعملها كانوا باراليل. حسب رايي بور لي ديبيتون جو فوا با معناتها شنو هي البينيفيس باش تستعمل مود سيري في البوكس هذايا. داكور
بريفيرونس 0.50 اما ساعه عملتي 0 اكثر معناتها خاطر ياسر قويه معناتها الفاب. داكور نعمل ضربه بنا حطيت فيه الشمال هذا نتاع كلاود سوفلولو تري كونسونطري اون فيت كريم برولي و خاطر شنيا كريم وعظم وكل اللغه هذيك بدينا على الدخل بلوس سي تري رياليستي سي بيان. فوالا هذا هي البوكس نتاعنا. حاجه اخرى جوست ان بتي ديتاي وبعد ما نطولش عليكم، راهو كي باش تاخذوا مود ميكا بوكس كيما هكايا ولا تيوب ما تنساوش اللي لازمو انتروتيان، خاطر افورس دو سوليسيتي تنزل تفابي وتصير فما شويه اوكسيداسيون ميم سي في الديوال ميك كل شيء بلاكيور دوكو معناتها لونتروتيان يقل معناتها اقل من تبدا عندك مثلا تيوب ميكا اون كويفر ولا براس، لازم كوميم فما شويه تنظيف شويه انتروتيان. انا بور لو كو معناتها حليتها مره بركه نظفت شنو ننظف فيها سامحوني تك. الحاجه الوحيده اللي تو نظفتها هي البوطون تاع الفاير كيفاش تحلو فوالا تك باش نوريكم كيفاش تحلوه هذا اكسيسيبل على الاخر اهو فهمت. فوالا تحلوه بال لكم هوني فوالا فما لي دو فيس هذوما تحلوا لي دو فيس من هنا دوما تحلوهم سي كروسيفورم اون بليس جو كخوا يظهرلي تحلوا لي دو فيس هذوكم باش توصل ديريكت شنو نحطو هنا باش يخرج لك ديريكت لو بوطون فاير فهمتني. تنظفوا انت من تالي تنظفوا بالكدا تلقى فيه شويه كان استعملتها برشا عندها برشا الماكينه ولا يبدا في تيوب تلقى فيه بلايص كحل شويه نتاع لي زارك نتاع الضوء فهمت. تنظفهم ترونكيلمون وترجع لاكتيفيتي كيما قبل دو توت فاسون تتحسن انت تطيح الاكتيفيتي نتاعها تبدا تقدم شويه داكور. شنو عندنا حاجه اخرى على الديوال ميك انا عجبتني فرونشمون. الحاجه الباهيه اللي عجبتني قبل ما نسكر الموضوع هذايا فما ان بوان زيد عجبني هي لو فات اللي تنجم تسكر معناتها تحطها اوف خاطر ما تنساوش تبدا تيوب ميكا كيما هذايا هذا تيوب ميكا معناتها كي باش الفابي تنزل لهنا ما تنجمش تحطو اوف داكور حتى كي تحطو في جيبك ديما فما كل ريسك نتاع ما تعرفش عليه لهنا تاك ينزل من هنا يفابي تاك ما تعرفش عليه شنو يصير داكور. دوكو هذايا عملوا بلوتو للدار باش نعمل فاب نتاع على الكيف تبدا اكتيف يبدا بلوس نوريكم كيفاش شو يبدا صغرون كيتو ما صغرون تاك راكوشي هذا نتاع رمضان قلت ربي بعد شقنا الفترة ان شاء الله تاك تعمل ضربة من هنا تنزل من هنا نبيلك من هنا باك امورك واضحة اكتيفيتي والدنيا كل واضحة داكا. الوغ في هذا ما تنجمش تحط فيه اوف ريسك الوغ كو هوني الحاجة الباهية تنجم تخرجها معاك ساشون اللي عندك اوتونومي فوا 2 كي تحط انت 25 اير ولا عندك اوتونومي فوا 2 في اون باراليل معناتها 5000 ملي امبير فرانشمون سافا و اون بليس تحطها اوف تحطها في جيبك ترونكيلمون تحطها اوف تنزل تاك شوفوا هوني نازل قاعد ننزل مش يصير حتى شيء داكور. هذايا ان غرو بوا بوزيتيف اون بليس فيها فاب ميكا تنجم تحط تزيدها اير دي تي من الفوق يزيدك الطونك نتاعك تولي عندك ان بتي ريزرفوار دو ليكيد franchement مش خايبه ياسر بلوس رياكتيف على الاخر بلاكيور ساشون لو تروك لو بلو رياكتيف في الفاب ميكا هو لارجون. دوكو فوالا هذوما الديوال ميك نتاعنا. انا بوكس عجبتني على الاخر كومباكت رياكتيف عاد نوريكم شويه الديناميت بابور فهمت عجبتني على الاخر. تو عندي برشا مش مسيبها معناتها كل مره نحط لها ديكويل اخر مره حطيت لها وين هم حطيت لهم الكويل هذوما نتاع دغيت فول كويلز فوالا دي ميكاليان هوب فوالا فوالا سي دي كويل دو بولدور هذوما يتباعوا بار بير هكايا صحيح غاليين مي ا لون تيرم تحس فما فرق بين لي كويل عارف الكويل اللي تشريو في واحده مدوره هكايا تحس فرق كبير اون بليس تشدك على الاخر سيتو كذا تنظف وكل شيء تتلاهي بهم ونيفو سافور لا علاقه بكل المدورين كل نشوف فيهم هذوك حاضرين ولا تعودتوا فوق لا علاقه جماسي. هذا اون بليس الى 13 اورو يظهر لا بير الى 13 اورو لا بير وحدها داكور. بون انتو شفتوا هنا 0.12 اوم اون ديوال مي انا نستعملها وقت كي نحط في
في التوب تيوب ميكا 21700 كنحط لي 30 تي هذوك يسون سي باليز. فوالا الولاد هذا يا خويا اش قعدنا اليوم في الديوال ماك حكيت لكم وريت لكم حبيت نفهمكم اكثر شنو هي الفرق في الميكا بين البين هذايا والليبريد شنو هي لازم تعملوا شنو الفرق بين المونتاج باراليل والمونتاج اون سيري في لي زاكو لي ريغل كي فو ريسبكتي. هذا هو واش عندي باش نحكي لكم اليوم. لا بروشين فوا ان شاء الله نعملوا ريفيو بغيت نعملكم ريفيو فيت في على التوب هذايا ديجا فيو ميكا يقبل 18650 27700 et 21700 انا عجبني على الاخر رياكتيفيتي او توب. شنو اخر وباش نعطيكم ريفيو اخر على جوغرنوت هذايا من يختيا تاع كوبي ديزاين استعملته انا شنو ان شاء الله مراجع. دوكو شنو نقول لكم ما تنساوش تحطوا لي جيم تابونيو في الشين. On est presque à 100 abonnés كيما قلت لكم رجعوا للباج لافاب على تونيزيان باش تلقاو الكونكور اللي عملوا كي نخلطوا 100 ابوني. كي نخلطوا 100 ابوني باش نفهمكم شنو هي معناتها شنو هي لي كريتير اللي لازم باش نولي نبعث لكم حاجه من هنا ملي عندي ليكيد ولا حاجه. الوغ ليكيد سي فو كي شواليسي تختاروا ليكيد 30 مليلتر كيما تحبوا ونشوفوا ان بليس اناتو ولا دريبر ولا ار تي ا عندي هكايا ونبعثوا لكم نشوف كيفاش نبعثوا لتونس ولا نبعثها بعد خويا يروح شي فاكونس لتونس ولا نبعثوا انا باغ كولي با سوسي اون فيغا سا ان شاء الله. باغ كونتر جوست للتوانسه ديزولي صحابنا الجزائريه والمغاربه فما شكون جاني من الجزائر قال لي هكا وهكا فرانشمون صعيبه الحكايه اما كو تمشي لتونس والله ما نعرفش كيف تصير الاكثريه لتونس اخويا. فوالا دوكو نقول لكم ان شاء الله رمضانكم مبروك. À la prochaine, Inch'Allah. Bonne vape à tous.